السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا في هذا الفيديو غادي نحاولوا نكملوا داكشي اللي بدينا في الفيديو الأول على ال pointers، وغادي نشوفوا ال déclaration ديال ال pointers، كيفاش نديكلاريو واحد ال pointer. D'accord، donc هنا ناخذ واحد l'exemple très simple. عندنا la fonction main، قلنا la fonction main هي la fonction principale اللي باش نيكزيكوتي واحد الكود، واحد ال source file ديال C ولا ديال C++. اول حاجة كنديرو ملي كنيكزيكوتيو واحد الكود ديالنا، كنمشيو نقلبوا على هاد la fonction main فين هي، وكنيكزيكوتيو داكشي اللي الوسط، وهي bien sûr كتعيط ل des fonctions اخرين في la mémoire. كنكري واحد ال layer في stack memory. هاد ال layer كيكون ديال ال main، و bien sûr لا عيطنا شي fonction اخرى كنكريو واحد ال layer اخر et cetera. ملي كنساليو ال call ديال هاد ال function كندير واحد destruction ديال ال layer، يعني كاع دوك ال variables اللي كانوا ديكلاراو inside هاد ال layer غادي يوليو غيمشيو ما يبقاوش. هاد ال a b، هاد ال addr، هاد les variables كاملين راهم inaccessibles en dehors ديال هاد la fonction هادي، وهما accessibles just inside the function ماشي outside. D'accord، donc هنا اول حاجة درنا غنديكلاريو جوج ديال les variables a b، a تساوي 4، b تساوي 6. Donc هنا نمشيو la mémoire. هنا درت واحد la représentation simple ديال هاد ال mémoire، bien sûr هادشي راه كاين في وسط هاد ال layer في stack. Donc هنا a b، a تساوي 4، b تساوي 6. D'accord، هنايا ها هما هادي وهادي. من بعد ديكلارينا واحد ال pointer اللي هو addr. مشينا عاوتاني واحد البلاصة اخرى في ال mémoire، ها هي addr. قلنا int asterisk addr is equal to ampersand a، يعني بغينا نستوكيو في هاد la variable addr ال memory address ديال a، يعني هي 9000. Donc 9000 نجيو نستوكيوها هنا. Donc هاد addr كتبوينتي ل a. من بعد شنو قلنا؟ Asterisk addr is equal to 5، يعني هنا قلنا شوف نمشيو لديك ال value اللي كتبوينتي عليها addr وغادي نرومبلاسيوها par 5. Donc هنايا نجيو نديرو 5. من بعد شنو قلنا؟ قلنا addr تساوي ampersand b، يعني هنا قلنا له شوف ما تبقاش تبوينتي على a، دابا غادي تولي تبوينتي على b. D'accord، donc هذه هي ال déclaration simple ديال واحد ال pointer. هنا ال pointers راهم fortement typés، يعني واحد ال pointer اللي كيبوينتي واحد ال integer ما يمكنش من بعد، مهم ما يمكنش بلا cast تجي وتخليه يبوينتي لواحد double ولا واحد char ولا شي حاجة اخرى. بال cast oui ممكن نشوفوا ال cast من بعد، ولكن مثلا كون كانت هنا b of type double ما يمكنش تجي هنا دير addr is equal to ampersand b. D'accord، دابا نشوفوا déclaration complète ديال pointer. Déclaration complète ديال pointer غتلقى فيها storage class، ال qualifier، هذا تيتسمى ال qualifier على ال value pointed by the pointer. من بعد كاين type اللي هي مثلا unsigned long مثلا. من بعد كاين ال qualifier ديال ال pointer itself ديال addr مثلا. نشوف شنو هي storage class. Storage class كاين اربعه: auto، register، static، extern. بالنسبة لل auto سوا درناها سوا ما درناهاش، من بعد مرات تقدر تلقى des précisions، هي كتقول انه de classe automatique كتمشي ال memory ال RAM ديكلاريها تما، كتكون في وسط داك ال block function. مثلا هنا كنا نقدروا نزيدو auto int a و auto int b، وماشي كتكون ماشي accessible en dehors de هاد la fonction. ال valeur، ال initial value ديالها كتكون garbage value، تقدر تكون اي حاجه، فهمتيني؟ الا جيتي تشوف شنو ال value ديالها تقدر تعطيك واحد ال value اللي مهم شي واحد ال value اللي كنسميوه garbage، ما عندها حتى معنى. ال scope ديالها local، يعني ما يمكنش تاكسيدي ليها outside the function، ولا plus précisément outside the brackets، هاد ال brackets هاد. من بعد كاين registre. دابا registre شنو؟ ما كتستعملش بزاف بزاف، ولكن المهم déjà ال storage class ما كتستعملش بزاف بزاف، ولكن المهم تقدر تلقاها. Registre، بعض المرات كنقولوا ال compiler ديالنا شوف هاد la variable غادي تمشي غادي تحطها في واحد ال registre ديال ال processeur، ما تحطهاش ليا في la RAM، حيتاش هاد la variable كنستعملها بزاف. ولكن واحد الحاجة اللي مهمه، ماشي كتقول له سير حطها وكتفورسي عليه بحال كيما كنديروا statique. المهم بحال كنديروا مثلا statique ولا شي déclaration اخرى. لا، هنا بحال كدير واحد بحال كتنصحو، كتقول له شوف من الاحسن الا لقيت شي registre خاوي حطها تما. هاد القضية كانت من شحال هادي، ملي كان المهم قبل بشي 20 30 عام كانوا les architectures ماشي intelligentes بحال دابا. Donc كان خصك ضروري مثلا كان شي واحد la variable اللي كتستعملها بزاف بزاف حطها في شي registre ديال ال processeur بلا ما تحطها في ال mémoire، حيت تاخذ الوقت باش تمشي تاكسيدي ليها. صافي، مثلا شي variable اللي كتستعملها بزاف بزاف كل مرة خصك تمشي تاكسيدي ليها. Bien sûr، واحد الحاجة اللي مهمة بالنسبة les variables de type registre، ما يمكنش تاكسيدي la mémoire ديالهم. صافي، ماشي بحال les variables الاخرين اللي auto. Donc هنا ال lifetime ديالها within the block function where it is declared، يعني نديكلاروها مثلا inside هاد ال function، ملي غادي نساليو l'appel ديال fonction صافي، c'est mort، ما بقاش عندنا، ما بقاش ديك la variable. ال initial value ديالها garbage value. ال scope local، يعني ما يمكنش تاكسيدي ليها خارج هاد ال brackets. Static، statique كتمشي كديكلاريها في واحد في la mémoire statique كتسمى. مثلا درنا static int x، غادي نمشيو نديكلاريو x هنا، صافي، في ال memory نيت في ال RAM. الاخر l'accès ليها throughout program execution، يعني في واحد ال programme تي اكزيكوتا راه يمكن لك تاكسيدي ليها. ال initial value ديالها zéro بالنسبة les variables. ومهم les fonctions remain in memory، كيبقاو في ال mémoire خلاص. المهم بالنسبة les variables ال initial value ديالها zéro. Scope، هذه مهمه، راه local بالنسبة لل functions. مثلا دابا هنا الا درنا واحد static int a est égal zéro بالنسبة لشي fonction، مثلا ديكلارينا static int a est égal zéro، هذيك a راه تكون accessible هي inside ديك ال function. غناخذ هاد l'exemple بلاتي، مثلا غنطلع هنا مثلا، هنا نقدروا نلقاو مثلا واحد la fonction سميتها مثلا void increment value. مثلا هاد la fonction هادي شنو كدير؟ مثلا هنا غادي نديكلاري واحد la variable static int a، هنا نديرو a plus plus. هنا شنو غيطرا؟ À chaque fois غادي ماشي void static. Donc هنا à chaque fois غادي نعيطوا لهاد la fonction static int a، غادي تمشي غادي تكريا في static مرة واحدة a plus plus. Donc a ال value الاولى ديالها، ال initial value ديالها قلنا هي zéro، عقلتو هنايا قلنا zéro، ال initial value ديالها هي zéro، نانكريمونتيوها تولي واحد. المرة الجاية فاش نعيطوا لهاد la fonction غتولي جوج، وهي غاده ثلاثه، اربعه، et cetera. هادي تقدر مثلا تستعمل في واحد مثلا ملي كنكونوا كنحسبوا شحال من مرة واحد ال function عيطنا ليها، نقدروا مثلا نستعملوا واحد static variable. هاد static variable كتمشي للاخر ال static memory، ومهم نبقاو نانكريمونتيو، ديما كتغاردي ال value الاخر ديالها. ولكن هاد ال a راه كما قلنا هنا ال scope راها local، يعني تاكسيدي ليها الا بغيتي تاكسيدي ليها داخل هاد ال fonction، خارجه لا. بالنسبة لل extern، ملي كتكون شي variable de type extern نفس الشيء، memory كديكلاري في ال RAM، نقدروا ناكسيديو ليها في ال programme كامل. ماشي نقدروا ناكسيديو لها، pardon، ال lifetime ديالها كتبقى زعما كتبقى عايشه في ال programme كامل، ماشي تقدر تاكسيدي لها في ال programme كامل. يعني المهم بحال كما قلنا في هذه ما تقدرش تاكسيدي لها من ال programme كامل هاد static int a، ولكن كتبقى ما حد ال programme تي اكزيكوتا هي راه كاينه في static memory، و à chaque fois تقدر تانكريمونتيها. ال initial value هنايا ça dépend، scope global، يعني تقدر تاكسيدي لها من اي بلاصة. المهم هذه هي storage class، هادو هما storage، هذه هي هادشي اللي كيتسمى storage class في langage C. ملي كنكونوا دايرين هاد ال storage class هنايا بالنسبة لل pointer، كتكون ديما كتهضر على ولا كت concerner ال pointer itself، ماشي ال valeur اللي غن pointer يو ليها. من بعد عندنا ال qualifier. ال qualifier كيكون يا const يا volatile. Const كنقولوا شوف هاد الاخر ال valeur اللي pointée par هاد ال pointeur، ماشي ال pointeur هو، لا، ال valeur اللي كي pointer ليها تبقى constante، ما غاتبدلش، صافي، غادي ن initialiser يوها وتبقى constante. كاينه volatile. Volatile كتقول لل compiler انه هاد la variable راه ممكن تتغير مع الوقت، ممكن مثلا واحد ال programme extérieur يجي ويغير لنا هاد ال variable. Bien sûr، ها واحد النقطة بالنسبة لل extern، وقيلا ما شرحتهاش مزيان، ولكن هنا هاد الحاجة ما عرفتش واش قلتها ولا لا، ولكن هنا كتعني انه واحد بالنسبة لواحد ال variable كنقولوا عليها extern، يعني راه م définie يا في واحد ال source file اخر، فهمتيني؟ كنديروا هاد ال déclaration ديالها، ومثلا بالنسبة لشي fonction مثلا راه كتكون م définie يا في واحد ال programme اخر، كنعطيو تما ال signature ديالها وصافي في داك ال source file اللي خدامين فيه. المهم نرجعوا لل qualifier. قلنا كاين const و volatile. Volatile كتقول انه راه ممكن تبدل مع الوقت، وممكن واحد ال programme extérieur يجي ويبدلها، فهمتي؟ هنا عندك ال type هو unsigned long مثلا، وهنا عندك ال const الثاني اللي هو كي concerne هنايا ال pointer itself. Donc مثلا بالنسبة ل addr راه واحد ال constant ولا واحد static constant pointer اللي كي pointer على واحد ال unsigned long اللي constant.